هانتو البنات، راني عجنت الخبز تبارك الله. هانتو شوفوا البنات، خبز ديال القمح ديال الدار، هذا ما كيلش، غير شريت كيلو ديال القمح وعجنت البنات. هانتو تبارك الله، نفس الطريقة اللي هي قلت لكم تبارك الله. هانتو البنات باش تعرفوا الخبز راه زوين، شتي تبارك الله راه طري الخبز. وقبيطه ديال النعناع باش نعمر اتاي، هم زيناتها درهم النعناع، نعمر شي بريدي تاع اتاي يكون دايز الكلام. هانتو البنات شكون الفران. تبارك الله ما نقولش لكم. خصني دابا هادي البنات طلع الفوق، خسرت لي ديك ديال الباله، خسرت لي البنات. وهانتو عاد من بعد غنخرج نشري شي باله تهرسات صافي، بقات هادي صغيرة. دابا رميتها ونثقبها ب fourchette، ضروري كنثقب خبز ب fourchette. السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ كيف دايرين المشاهدين ديالنا العزاز، عائلتنا الثانية؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم احسن الاحوال، الصحة والسلامة وراحة البال. البنات راني تشهيت العدس وقلت والله تنوض ندير العدس، اسهل طريقه هو العدس. رقدت القديد البنات كما كتشوفوا تشاهدوا معنا، رقدت القديد. ايوا حكيت هنا البصله، حكيت الثومه، درت المطيشه، خرقوم عرق، سكينجبير، التحميره والملحه. البنات راني غندير القياس ديال الملحة على قبل، حيت القديد مالح ضروري البنات، حيت ضروري القديد ملي كنبغيو نصاوبو كنقويو فيه الملح، كنقويو فيه الملح باش ما يدوتش. صافي البنات هنا درت الملحة القياس. ايوا البنات هنا زدت شوية الماء وشوية الزيت، هذا الزيت. صافي البنات وغنديرو التقله، ونحطو نزيد فوق منه شوية الماء ونحطو يتقلى البنات. ايوا مشينا للعدس. العدس احلى حاجة هو العدس، ومزيان الدراري الصغار بالاقل مرة في السيمانة نديرو ليهم، او حتى جوج مرات في السيمانة ماشي مشكل. ما تي وصافي تبارك الله نقيتو هنايا. وها العديسه ديالنا، يا سلام على ريحه طالعه منا، يا سلام ريحه القديد تبارك الله، وخاطره وزينه. وما درتش مطيشه الحك، والفلسه ديال مطيشه الحك راني ما درتهاش البنات، ما بقاتش عندي، ما درتهاش ماشي مشكل. ايوا جاية عندي واحد الضيفه عزيزه، ايوا راه دخلات دابا وكاينه، مرحبا بها والف مرحبا. ايوا نضرت واحد الحريشه كتوجد في اسهل طريقه البنات، كتوجد دغيا. درت هنا السميده الرقيقة ديال الحلوة، كيلو لاروب على حسب المقله عندي البنات كبيرة. ودرت جوج خمارات ديال الحلوة، دفق لي واحد شوية راه هو كتشاهدوا فيه ماشي مشكل. يديا ماشي بعضياتهم كيتفافاو البنات. ايوا البنات درت هنا الزيت، درت باني، كنحماق انا على الحرشه ديال الدار، كتجي غزاله وزوينه البنات، زوينة احسن من ديال الزنقة. انا ما تنحملش ديال الزنقة، ما عزيزاش عليا. ديال الدار زوينة وكتصوبي على طريقتك وعلى يدك، وكتجي زوينة ولذيذه وبنينه. وخلاص البنات الا درتو الليمون، انا ما عنديش الليمون، درت vanille. ايوا البنات vanille هي البنه غتبنن شوية. الا عندكم شي ليمونه حكوا قشورة ليمون ولا حامض ولا اللي كاين. ايوا صافي البنات هنا درت الزبدة صافي، واخا نخلطها غنبسبسها غير بيديا وعاد نزيد الماء، ما غاديش نعجنها بالدلكه. صافي البنات هانتوما كتشوفوا الشهادو، جمعتها ما دلكتها ما والو. وهاد الصوبيره دهنتها بالزيت. بالزيت من الجناب، ودرت لها السميده الغليظة ديال الكسكسو، ودرت فيها الحرشه. ومن الفوق البنات راني درت السميده الغليظة ثاني، راه كما كتشاهدوا معنا السميده الغليظة، وكنقاد الجناب باش تجي مقاده بحال الملولبه على الطريقة ديال يديا. صافي البنات هنا دهنت الزيت، هنا عفوا درت الزبدة، اللي بغى يدير الزيت يدير. هنا دهنت بالزبده ورشيت بالسميده الغليظة، ضروري البنات السميده الغليظة باش كتجي شوية الحرشه واقفة. ايوا شوف تبارك الله شهوة منها، صفرة كي دايرة، صفرة بحالي. ايوا البنات ها انت دابا انا نقرصها، انا عزيزه عليا الصراحة الحرشه ديال الدار، عزيزه عليا ديال الزنقة ما عنديش معاها، ما تناكلهاش. صافي البنات هنا نطرقها نقرصها. التليفون كاينش اللي شادو ليا، غير واحد البنية اللي شاده ليا التليفون. صافي بارك عليها، اخر تكريصه كانت غير من الجناب. صافي البنات غير من الجناب، صافي مرقوها ما نخلوها غليظة على حسب ما قوتش فيها السنيده ثاني على حسب شنو. ايوا شوفوا تبارك الله، شوفوا تبارك الله ناقصه من البوطه، ناقصه منها. قلت لكم البنات السنيده درت القياس وقريصه الملحة، يا ربي قريصه الملحة. صافي الطريقة كيفاش كنقلب انا الحرشه، حاشاكم البنات. المقله راه عندي الفرن كيحمم ليا، حاشاكم. ايوا هاد الطريقة كيفاش كنقلب الحرشه، وهي الحرشه موجودة تبارك الله. شوفوا يا سلام على الحرشه ديال الدار والسعاتاي بالنعناع، يا سلام يا سلام يا سلام. خيركم في داركم، وكنتمنى يعجبكم فيديو وكملوا حتى الاخر البنات. تبارك الله ما نقولش لكم ريحتها كي طالعه، ريحتها زوينة، وعرفتي ريحه الحرشه كتعطي منين ومنين. كنكون صوب الحرشه كيسحبوا الجاره كتسحبني كندير الحلوة، كتقول لي راكي دايرة الحلوة اليوم، كنقول لها لا لا اختي راش من الحلوة الله يا ودي غير شي حريشه. ايوا كتقول لي بالصحة والراحة. صافي البنات هنايا غنقطعها مرسوات، هانتوما باش تشاهدوا معايا الحرشه كي جات. خليو لي في commentaire كي جاتكم الحرشه، ما ديوش على صوتي راني مريض، اختكم راه مريضه. شوف تبارك الله ما معجنه ما مدقصه ما والو. كنتمنى تتبعوا ديروا بحالها. ما ديروش غير صوتي راه دار ديال البنات، سمحوا ليا. نتمنى يعجبكم الفيديو، ديروا لايك.